نعود من جديد أيها الأصدقاء لكي نتعلم برمجة مميزة، وهي نموذج. هذا النموذج يعرض بيانات. هذه البيانات يمكن أن نحركها. لنفترض أنه لدينا الآن بيانات. لنرى هذه البيانات يمكن أن نغير مكان تواجد هذه البيانات إلى أعلى القائمة. لنلاحظ كيف يتم هذا مع بعض. نحن لدينا أولا هذه القائمة لا تأخذ بياناتها من الإكسل، إنها موجودة عند الزر. عندما نطلب الزر يقوم بإدراج. يقول الزر أن اليوزر فورم لديه أداة ليست بوك، وهذه الأداة يجب أن تأخذ اللود سورس، تأخذ بيانات فارغة ثم إضافة اسم فإذا وبالأخير نطلب أن تأخذ القائمة الأولى أن تكون موجودة في أول سطر. انتهت الويز تبدأ من هنا end ويز، ثم يطلب بعرض اليوزر فورم. هذا الزر هو الذي يبرمج. إذا دخلنا على الفيجوال بيسك وطلبنا من نموذج العرض لا نلاحظ أنه يوجد داتا، لأن هذا الزر مربوط مع الموديول. برمجته موجودة بالموديول تقول أنني سوف أضع اليوزر فورم 1 نقطة ليست بوك. يمكن أن نضعها في هذه الأسطر كلها لكي نتجاوز البرمجة وتكون حرفية أكثر. نستفيد من الويز والإند ويز، والموجود هنا إنه يجب أن يتواجد قبل النقطة، وبذلك تقول أن اليوزر فورم 1 والليست بوك 1 نقطة رول سورس بياناتها يجب أن تكون بدون مسافة، ثم تطلب أن تضاف إليها هذه البيانات. فإذا نلاحظ أن هذه البيانات مثل ما هي موجودة هنا تظهر هنا، وفي النتيجة وفي آخر سطر يطلب أن تكون list index تساوي 0، أي أن تكون في بداية القائمة. وفي آخر سطر يطلب تنفيذ أو يطلب إظهار اليوزر. البرمجة الأهم هي أننا إذا أحببنا أن يكون هذا الاسم إبريل موجود في أول القائمة نستطيع أن نحركه، أو أن يكون في أسفل القائمة نستطيع أن نحركه. طبعا عندما نعود ونطلبه نعود من الأول حسب القائمة الموجودة في الموديول. لكن ما هي البرمجيات الموجودة في هذا الزر وفي هذا الزر؟ لنلاحظ أن البرمجيات الموجودة إنها بسيطة جدا، لا تأخذ أسطر كثيرة، لكنها تبدل بين الموجود أنه ينتقل إلى الأسفل. ومشابه هو الموديول أيضا برمجته بسيطة. نحن إذا أردنا أن نعرف ما هو الذي يحدث يجب أن نعمل خطوة بخطوة. لنلاحظ أننا عندما نطلب زر إلى الأعلى تقوم الويز ليست لكي تعوض عن النقطة مثل ما ذكرنا. ليست بوك 1 تقول لدينا متغير يأخذ ما هو موجود بالليست بوك 1، فإذا يقول أنني إندكس واقف في الخانة الخامسة 1 2 3 4 5، فإذا إنه يقف في الخانة الخامسة. الآن يطلب إذا كان الرقم 5 أكبر من 0، فإذا إنه طبعا أكبر من 0. احتمال نحن نقف في أول خانة ونطلب إلى الأعلى، فإذا إنها تتجاهل الموضوع. فإذا نحن أكبر من 0 يطبق ما يلي: يأخذ المتغير نفسه
ويقوم بعملية أنه يعرف هذا المتغير أن السطل الذي قبله ما هو، وبذلك يتم. الآن عرفنا بهذا السطر أنه مي. الآن السطل الذي سوف ينفذ يقول أن السطل الذي قبله يساوي السطل الموجود هنا، يساوي. فإذا في هذه الحالة السطل 5 يساوي السطل 6. نلاحظ أن المي الآن تختفي ويظهر الجون، والجون مرتين. نلاحظ المي اختفت وظهرت الجون والجون. السطل الذي يلي يقول أن الموجود هنا مكان ما هو موجود الجون يجب أن يتواجد المي. نلاحظ أن الجون فوق والمي الآن تظهر في هذا المكان. فإذا في هذه الحالة تم عملية تبديل، وعند الانتهاء يطلب أن ينتقل التحديد إلى الأعلى، وبذلك نوهم المستخدم أن التحديد بقي مثل ما كان، وتنتهي البرمجة وينتهي الويز. فإذا لنشرح الأسطر الآن. في بداية البرمجة تقول أنني أقف في سطر معين، السطر الخامس، ثم تقول إذا هذا الرقم أكبر من 0 تابع، فإذا إنه يتابع ويقول ما هي للمتغير جديد، يقول ما هو السطر أو محتويات السطر السابق، نأخذ المحتوى، ثم يقول أن السطر السابق يجب أن يكون نفس السطر الذي أخذنا رقمه. فإذا في هذه الحالة نحصل على نفس الاسم مرتين. ثم يقول السطر الذي أنا أتواجد عليه يجب أن يأخذ قيمة المتغير الثاني. فإذا في هذه الحالة تبادلت الأدوار، الذي كنا نحدده أصبح فوق، والذي كان فوق أصبح في الأسفل. وفي آخر البرمجة يقول ينتقل التحديد الأزرق إلى الفوق بخطوة. البرمجة مشابهة عندما نفعل الزر إلى الأسفل. لنلاحظ أنها إلى الأسفل عندما نطلبه تتفعل بنفس الطريقة. لنحدد سطر سطر ونتأكد من صحة البيانات. الآن إذا وقفنا إلى المي وأردنا أن تنتقل إلى الجون، نلاحظ أن في البداية تطلب الرقم إنه يقف في 4، ويطلب ثم يطلب أنه الرقم الموجود هل هو أصغر من الرقم الذي كان هو موجود. إذا تجاوز الشرطان فإذا يدخل. فإذا هذا الرقم إنه 4، هل هو أصغر من عدد كل البيانات الموجودة، وهل هو لا يساوي الناقص 1. فإذا لكي نعرف أن الاحتمالات أنها في بداية القائمة أو في نهاية القائمة يجب أن يتحقق الشرط الأول and الشرط الثاني. عند التحقق ندخل في تنفيذ الإف التي تقول أنني كمتغير يجب أن أعرف ما هو بيانات السطر الذي يلي زائد 1 الذي يلي هو جون. فإذا يقول أنه يجب أن جون يتغير إلى نفس ما أنا فيه، نفس تحديدي مي، وبذلك نعطي أمر مكان ما أنا محدد انتقل واكتب فيه جون. فإذا نلاحظ انتقل الجون إلى الفوق مكان ما هو يوجد تحديد، أما المي فقد كانت في الأسفل. هنا نطلب من التحديد أن ينتقل خطوة إلى الأسفل، انتقل خطوة إلى الأسفل. إنها من البرمجية السطر المهم لكي نوهم العين البشرية أنها انتقلت إلى الأسفل. إذا أبقينا هذا ولم ننفذه لا تتشوش العين ولا تنتبه أن الميل أخذت خطوة إلى الأسفل.
تنتهي البرمجة وانتهى الدرس، وأرجو أن تستفيدوا من هذه البرمجية لأنها جدا مفيدة وتعطي للبرنامج قوة أكبر بكثير. نلتقي غدا إن شاء الله، بأمان الله.